السلام عليكم الاخوان. فيديو اليوم غنهضروا فيه على كيفاش تصايب CV احترافي بحال هكا. غادي نوريكم كيفاش تصايبوه غير بتليفونكم وبلا ما تحتاجوا شي PC. اغلبية دابا كيبقى يقول دفعت بزاف ديال السيفيات ولكن بدون جدوى وغير كنضيع الوقت. خاصكم تعرفوا ان نسبه قبولكم تترتفع الى ال CV ديالكم كان احترافي والشكل ديالو جميل، عكس السيفيات القدام اللي الشكل ديالهم قديم وغير احترافي، وغالبا كيكون المصير ديالو هنا. لكن عندي لكم الحل. فيديو اليوم نوريكم كيفاش تصايب CV خطير و0 درهم وغير بالتليفون. قبل ما نبداو، ما تنساش تدعمنا على هذه المجهودات بالاشتراك في القناة، وما كرهناش نوصلوا هذا الفيديو شي 200 like. المهم الاخوان، اول حاجة كنديروها هي كنانستاليو Canva. كنمشيو لل Play Store ولا ال App Store على حساب التليفون، كنبركو على Canva، كنقلبو على Canva بحال هكا، كنانستاليو هاد التطبيق هذا. وكنتظرو حتى يتانستالا. هاد التطبيق كيحتوي على جوج نسخ، كاين نسخة مدفوعة ونسخة مجانية. حنا غادي نخدمو بالنسخة المجانية. ننتظرو التثبيت، نقومو بالفتح التطبيق، نديرو allow. اول حاجة كنسجلو الحساب ديالنا كانفا، سوا بالجوجل ولا بالفيسبوك، كتختار اللي بغيتي. انا مثلا نختار جوجل، ندير continue، صافي كندخل التسجيل. المهم هنا كتجي لخانة البحث في هاد البلاصة هادي وكتكتب CV، كدير CV professionnel. حنا كاع هادي وهنا كيطلعوا لك السيفيات اللي بغيتي تخدم عليهم. مثلا هاد السيفيات اللي مكتوبة فيهم pro، فيهم هاد النجمة هاد التاج هذا، كيكونوا سيفيات بالفلوس، لكن حنا نخدموا بالفابور. ما عندكش تخدم بالفابور، 0 درهم. المهم كتعزل ال CV اللي عجبك. مثلا نشوف حنا شي CV عجبنا هنا، نشوفوا شي CV بحال داك اللي وريتكم في الدخلة ديال الفيديو، كاين بحال هذا، كاين بزاف. المهم كتعزل اللي بغيتي. ومثلا هاد ال CV هذا المهم كندخلو لهنا ال CV وكنبقاو نعدلو. مثلا كنجيو هنا للصورة كنبركو عليها بحال هكا، كنهبطو لتحت، كنقلبو على remplacer، شوفو ها هي remplacer، هي الاولى. كدير allow full access، تعطي ال access للتصاور ديالك، كتدخل l'image هنا وكتعزل الصورة اللي غدير. نعزل انا هادي مثلا، مثلا بحال هكا، تبقى تيديتي عليها بحال هكا. انا déjà فهمتي ايديتي عليها، مثلا الصورة كتكون هنا، انت تعرف كيفاش. وهنا كتبقى تيديتي على المعلومات، contact me، كدير النمرة، الهاتف، ان المستوى الدراسي ديالك راه عادي. مثلا حنا بغينا نيديتيو هنا، مثلا نديرو النمرة ديالنا، تبرك هنا تمسح عادي ودير النمرة 06، طق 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 شي تخربيقة بحال هكا. مثلا كتجي عاوتاني هنا القراية، مثلا بحال هكا على double clic. مثلا عندي الباكالوريا، الباك 2020 مثلا، وكتبقى تعدل السنوات عادي، تبقى تعدل. مثلا عاوتاني هنا l'expérience ديالك، كتبدل هنا الاسم ديالك، كدير مثلا سميتي ايوب مثلا، كدير هنا الكنية ديالك، كتجي ال work. المهم اي حاجة بغيتي تعدل عليها كتكليكي عليها بحال هكا، كتمسحها، كتبقى تكتب اللي بغيتي عادي جدا. المهم ملي كتسالي وباش شي حاجة ما عجباتك مثلا زايدة، مثلا بحال هادشي زايد لتحتاني، يمكن لك تمسحها على هاد poubelle هنا، هي تمسحها، تمسحها بحال هكا عادي جدا. المهم ملي كتعدل على ال CV ديالك بحال هكا، كتبرك على sauvegarder ولا كتبرك على هاد السهم هنا، كدير ال download بحال هكا وكداونلودي على شكل PDF. كدير في ال download، كتنتظر تابلودا معاك ال CV. المهم كتحط ال CV ديالك في ال file ديال مثلا save to file هي هنا، كدير save هنا، صافي السلام عليكم، وهو تابلودا عندك ال CV. لكم ال CV في ال file. المهم كيطلع لكم هكا على هاد الشكل هذا، مثلا ها هو كليكي عليه، صافي ها هو كيطلع لك هكا من بعد ما عدلتيه، صافي كتامبريمي. والله يوفق الجميع.